غيحبس هنايا الدراري، صافي الخوت غنحبسو هنا الرحله. السيمو خوتي تشفر ليه التليفون من la tente. وقفانا وقفانا، مشات لينا الخوت، خاصنا نتبعوها. ريني مشات لينا وقفانا. على مو السلام عليكم خوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد ونهار جديد الخوت، وفي هذه المغامرة الجديدة وهذا المكان اللي رائع رائع بزاف. خليكم مع هذا المنظر الخلاب الخوت. تبارك الرحمن، ما شاء الله الخوت، الناس متريبين هنا، كلشي مخيم، كلشي الدنيا عامرة عامرة الدنيا تما، شلالات، الناس مخيمة هنايا. وقت الدراري ما حدو خاوي شوية، كنت غادي وتيعمر الناس، راه باقي القدام هنايا في الجبال باقي. غدا ان شاء الله ونشاركو معاكم المكان كي داير، الجو كي داير. شوف تبارك الله، تبارك الله، وتبارك الله الخوت، تبارك. وراه واحد الصفا وراه ما يمكنش، والما بارد ونقي. سوبر واو، ما يمكنش. واو واو، وخليكم مع الجو هذا. شو piscine فيها، piscine فابور. انتم الدراري اللي ما كيعرفوش يعوموا، بارك على عومه هنايا، عوم في الوالدين، عومه هنايا، بارك عليك. شو الماء تبارك الله كي داير، شو الخضوره هي بارك. شو الدراري فين عايشين الحياة تما، شوف الماء، شو الصخرة هذه كي دايرة. شو واو، والله الا انا الصراحة الدراري عجبني احسن من الكاتدرال، اقشور جاني واعر صراحة. شو الناس اللي هنا كطيب في اللحم ديالها شوية، نعم سيدي. تبارك الله تبارك الله. غدا ان شاء الله راه غنعومو اما هنايا اما في هاد ال piscine. كاين واحد ال piscine راه هو هنايا واعر تبارك كبير، والماء الدراري الماء راه كتنزل هنايا غير على هاد السطح، المايه راه زوينة الصراحة. المهم الخوت بغيت هاد الفيديو يجي طويل بزاف، بغيت نوريكم غير الجو كي داير حتى الغدا ان شاء الله. عاد غيكون فيديو اللي واعر بزاف، وبقاو معنا ان شاء الله في هذه الرحلة ان شاء الله. ها هو نزار، نزار نزار الخوت راه غيمشي يعمر الماء. الجودة الجودة، لا ها هو ال piscine اللي قلت لكم الدراري، الشيخ هو هذا الخوت. ما تشبعش منه هاد الماء، هو حلو حلو. نزار كي جاك الماء؟ هو صراحة صراحة. زوينة الدراري صراحة، غادي ترجع تما. دراري مشات لي وقفانا وقفانا، مشات لينا الخوت، خاصنا نتبعوها. دراري مشات لينا وقفانا، الله دراري على مو انا القرعة الخوت مشات لينا، طاحت ليه. هو راه دار لا من هنا، انا غنمشي لها من هنا نشوف فين هي. نطلع فوق الحجرة، ما عرفتش فين هي، ما عرفتش فين هي الدراري. وقيل هي هذيك، لا لا هذيك حجره. ها هو قال الدراري جبدوها ليه. مشكل هادي طالعه ضروري يا صاحبي. الطريق الخوت، كان الطريق ضروري كتبغي الماء، فهمتي ولا لا؟ وديك القرعة كتبرد الماء، كتبقى تخلي الماء بارد، داكشي علاش. نزار الخوت كيعيط عليا، ما عرفتوش لقاها ولا لا. نزار ما عرفتوش لقيتيها ويلي. ها هو الدراري نزار باقي كيقلب عليها. واو ما شاء الله، واو شغل دروقيه، تبارك الله. الدراري خصنا نقلبوا على القفاله ضروري ضروري ضروري، تحدي هذا. ما يمكنش خاصها تكون هنا، حيت هي ما غتعرف. ملقيتيهاش؟ ملقيتيهاش؟ لا تلاح من هنا. سير. ما غارقاش بزاف. ها؟ ما غارقاش بزاف. تلاح. سير ضرب التلاحي. والقفاله صاحبي ضروري الدراري، ها هي القفاله راه القفاله راه ما لقيناهاش. بعيدة من نزار هو غيتلاح. كاش من بعيدة؟ شاي من فوق ديك الحجرة راهي. يلا يلا شت لاحية شكون بعقلة. ما عندكش فلوس في جيبك؟ ها؟ فلوس في جيبك ما عندكش؟ كم انت متلاح؟ كلا. تا انت بلاد. تلاح حتى الفوق. انت شوف عرفتي من غتلاح؟ هذيك قريبه راهي. ها هي الهبطه. ها الهبطه. تبغي تلاح تيبغي تلاح الخوت وغنديرو ليه فيديو. المهم بقاو معنا اللقطات. نزار غيزعمو. والله صح. نزار هو التلاح الدراري. غيضرب التلاحية دابا. الله يعطيك الصحة نزار. الله الله كان المالديف، أجواء رائعة. سيمو هو غي يلا سير عاود التحية. يلا فرجنا. شرع مي يا الخوت. فوندو كاين تما الخوت. صراحة أنا مبغاش نعوم الخوت بالروز ولا ما عنديش مع الشيء، كنجام نستمتع بالحياة بحال هكا. صافي لا عمت نعوم شي بلاصة بحال هادي. صراحة الواحد هو يخاف على راسو باش يمشي سالم للوالدين. ها هو السيمو غيتلاح. يلا السيمو يلا. هاك الله الصحة. نزار تا هو باغي يتلاح. نزار نزار وي نزار. نزار معاك توصل كيفتح ما كيخافش. المهم الاخوان دابا راه غنشربوا واحد الكيكه، نشربوا واحد الكيكه الدراري وغندخلوا الناسو. سي مورا ناس وغندخلوا الناسو. الخوت الفيديو غيحبس هنايا الدراري. صافي الخوت غنحبسو هنا الرحلة. السيمو خوتي تفر لي التليفون من la tente. صافي هنا غنحبسو. حشومه وعيب وعار الدراري، والله حشومه بزاف. حنا خرجنا كلشي الدراري كنقلبوا عليه والو، la tente فرتكنا كامل، راه مشاو هو ونزار يقلبوا والو والو. عينا نقلبوا على في الشكاير، قلبنا في الحوايج، هو خلاه لهنا الخوت، وخلى نزار تا هو تليفونو، وسيمو عنده سامسونج، ونزار عنده 12 Pro Max ولا ما 12 normal. وما داوش التليفون ديال نزار، كنت عارفين فيه iCloud و فهمت، عارفين ايفون، وداو غير ديال السيمو حيت سامسونج. وعيب وعار الخوت وحشومه، كنا كنقولوا الناس طيبين، الناس دراوش الله يعمرها دار. حشومه هادشي الدراري اللي كنولينا كنشوفو، ويا حسرة ولاد بلادك وكيدوا لك ديالك، ولاد بلادك يا حسرة كيدوا لك ديالك. وكان البراني كوارو كيبداو يكبروا بهم وهادي، وحنا يدوا لك ديالك. ها هو دابا السيمو داو لي تليفون فيه التصاور فيه النوامر فيه كلشي، محشوم والله الا حشومه الخوت. صراحة بقى فيا الحال انايا. دابا الخوت راه حنا غنشوفو شنو غنديرو، لقيناه راه غنكملو الرحلة، ما لقيناش راه غنرجعو بحالنا صافي. وتحياتي لكم، ولا وصلتو حتى لهنايا ما تنساش خلي معاك ديك like و abonner وخلي شي تعليق، قول لنا شنو بان لك في هذا الراي. دابا الدراري راه طلع عليهم الدم، راه مشاو كيقلبوا على الله، الله ودي يلقاوه، الا ما لقاوهش راه الله ياخذ في الحق اللي داه. اي باش دريري حوايجين ونكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله، وغنرجعوا من جديد الخوت. وما كتبش لينا نكملوا الرحلة، كنا باغي نمشيو للجبهه حوسيمه وبزاف بزاف كنا ما طلعوش في شاوان، كنا بزاف المناظر كنا غنمشيو نشوفوهم، لكن ملي مشى التليفون صافي الخوت قررنا باش نرجعو، ما كتبش والله ياخذ الحق اللي داه. وردوا البال راسكم الخوت فاش تخرجوا بحال هكا في هاد البلايص، ديما بنادم يدي معاه هذاك اللوازم ديالو يهزهم في يدو ويخلي la tente ما فيها حتى واحد، ماشي مشكل.